اليوم الفيديو اللي كلكم ناطرينه الجزء الثاني من الفيتامين سي. رح اعرفكم عن احسن منتجات الفيتامين سي اللي بتلاقوها بالشرق الاوسط، كانه كانت سيرومز، كريمز، باودرز او ماسكس. كله هحكي عنه اليوم، وخبرهم كمان وين فيكم تجيبوهم اونلاين وين فيكم تجيبوهم بالمحلات. كله نحكي عنه اليوم. قبل ما نبلش، أنا جوزيف وأنتو على سكين فيتس. سكين فيتس هي مجموعة تمارين بعملها على السوشيال ميديا لحتى أعلمكم كيف فيكم تعطونها ببشرتكم لتوصلوها لأحسن محل. إذا هيدا الشيء بيهمكم أنتو، بليز اكبسوا على سبسكرايب لحتى تعرفوا عن كل فيديو جديد، وبليز اكبسوا كمان على الجرس لحتى يجيكم نوتيفيكيشن عن كل فيديو جديد. تعالوا نبلش. مثل ما قلنا هيدا الجزء الثاني عن الفيتامين سي، فإذا أنتم بعد مش حاضرين الجزء الأول بليز اكبسوا هون لحتى ما تضيعوا عن أي شيء حنحكي فيه بهيدا الفيديو. بهيدا الفيديو حخبركم عن أحسن منتجات الفيتامين سي النقي، يعني الاسكوربيك أسيد. ما حخبركم عن أي منتجات فيها مشتقات الفيتامين سي. مثلا ما تستغرب أنه ما حأحكي عن أكتر سيروم فيتامين سي مشهور بالدول العربية يلي هو من آز ناتشرالز. هيدا لأنه هو ما فيه بيور فيتامين سي، ما فيه الاسكوربيك أسيد. والاسكوربيك أسيد هو أكتر مكون فيه وراء دراسات أنه عنده فعالية قوية. اي منتج فيتامين سي ما بيكون فيه اسكوربيك اسيد او الاسكوربيك اسيد بيكون فيه مشتقات الفيتامين سي يلي هو بيناسب العالم يلي ما بيناسبهم الفيتامين سي كليا. هذا بيكون اخف على البشره. فاذا بدكم فيديو كامل عن مشتقات الفيتامين سي خبروني بالكومنتس تحت. كمان انا عم بختار هالمنتجات اهتميت انه يكون مكوناته نظيفه، تركيبته نظيفه، ما يكون في كتير روايح لانه هذا الشيء بيحسس كتير عالم. وكمان انا ما حكيت عن اي سيروم ما بيخبروا قد ايه نسبه الفيتامين سي فيه، انه مثل ما قلنا كثير بهمنا نعرف قد ايه نسبه الفيتامين سي بكل سيروم نستعمله. رح جرب حط لكم سعر كل منتج احكي عنه بهذا الفيديو، بس لازم تعرفوا انه بيختلف السعر بين بلد وبلد او بين محل ومحل، وهذا الشيء طبيعي. بس انا بفضل دائما اشتري اونلاين كل منتجاتي، هيك بعرف انه عم بوفر، انه دائما اونلاين بيكون ارخص، خاصه بدول الخليج بحبوا يغلوا اسعارهم لسبب ما بعرف ليش. فيكم تكبسوا هون تتعلموا كيف فيكم تشتروا اونلاين. حنبلش نحكي عن السيرومز. والسيرومز مثل ما بتعرفوا بنحطوا بعد التونر وقبل المرطب. اذا بدكم تعرفوا اكثر كيف فيكم تحطوا البرودكتس تبعكم فوق بعض، عندي فيديو كامل عن هذا الموضوع فيكم تكبسوا هون. اول سيروم حنحكي عنه هو من سكين سيركلز وهو السي اي فيروليك، وهيدا اجباري نحكي عنه لانه هيدا هو الفيتامين سي سيروم يلي كل الماركات عم يجربوا يوصلوا له بالنسبه لتركيبته وفعاليته. قد ما هو مهم هذا البرودكت، في وراه براءة اختراع. يعني شركة لوريال اللي هي ماسكة سكين سيركلز قدمت طلب، عملت دراسات وخبرت شو هي تركيبته لهذا البرودكت لحتى ما حدا يقلده ابدا. من اسمه سكين سيركلز سي اي فيروليك بنعرف انه سي يعني فيتامين سي، اي يعني فيتامين اي، فيروليك يعني فيروليك اسيد، وهودي ثلاثه هن مضادين للاكسده، ومع بعض بخلوا تركيبه سيروم الفيتامين سي تصير مستقره. مثل ما قلنا الفيتامين سي او الاسكوربيك اسيد منه مستقر لوحده، واكتشفوا انه بس نحطه مع فيتامين اي وفيروليك اسيد بصير مستقر اكثر، يعني بيقدر يداين اكثر من دون ما يتاكسد. وكمان اكتشفوا انه بس نحطه مع فيتامين اي وفيروليك اسيد بصير عنده حمايه زايده من اشعه الشمس الفوق بنفسجيه، يعني كمان بصير منافع اكثر لحمايتكم من الشمس. هيدا السيروم فيه 15%، يعني بيناسب يلي عمرهم فوق ال 25، يلي بيساعد انه يحميهم من العمر المقبل. طيب مثلا هيدا احسن واحد، خلص فينا نسكر، فينا نروح، باي باي. لا يا ريت هالقد هين القصة. المشكلة بسكين سيركلز انه صاروا غالي كتير، يعني مش كل العالم قدرت تدفع هالقد مصاري على سيروم. اذا انتم مرتاحين وقادرين تدفعوا هيك وما عندكم مشكل، فيكم تسكروا هون وخلص باي باي. بينما اذا انتم مثلي مثل العالم تقريبا كلها وما قادرين يدفعوا اسعار خياليه على مستحضرات العنايه البشره، خليكم معي. هلا انا بتفهم ليه سكين سيركلز صاروا هالقد غالي، لانه في وراه مثل ما قلنا كثير دراسات بتعذبوا كثير لحتى طلعوا بالتركيبه تبعوله. بس مثل ما قلنا مش كلنا قادرين ندفع هذا السعر. شو الحل؟ يلي صار من كم شهر انه شركه لوريال قدمت دعوه على شركه درانك اليفنت، لانه بتعتقد انه سرقت لها تركيبه سكين سيركلز سي اي فيروليك لاستعملته للبرودكت تبعها اللي هو الفيتامين سي سيروم. والسيروم هو السي فيرما دي سيروم، ومثل ما حضرتوا في نفس المكونات الاي وفيروليك مع الاسكوربيك اسيد. هلا اكيد الدعوه منا بالمكونات الموجوده بهيدا، هي على التركيبه اللي احنا ما فينا نعرفها، ما فينا نعرف شو التركيبه تبع هيدا، بس فينا نعرف شو التركيبه تبع سكين سيركلز لانه عندهم براءه اختراع. بس يقدموا على براءه اختراع مفروض يخبروا شو هي التركيبه تبعهم.
مشان هيك بيعتقدوا انه هيدي الشركه سرقت لهم التركيبه تبعهم. هلا الحجم اللي عندي هو الميني سايز، يعني الحجم الصغير يلي للتجربه بس. هو بيجي بالعاده بحجم كبير وبيجي مسكر عن الهواء والضوء، يعني ما بيتاكسد بسهوله. وعدا هالمكونات الثلاثه، هيدا السيروم في مكونات تانية بتنفع البشره مثل خميره اليقطين بتقشر البشره، في كمان الليكريش روت يلي كمان عنده منافع ضد الاكسده وبيفتح البشره. فهيدا في كتير مكونات تنفع. كمان في زيت المارولا يلي بيجي من فاكهه المارولا، يعني في كتير مكونات منيحة. بس مشكلتي مع هيدا السيروم انه واحد من المكونات اللي حاطينه جواته لونه اصفر. مثل ما حكينا بالفيديو الاول انه ما بنحب اي سيروم يكون فيه ملونات، اي نوع ملون بيعطيه لون صفار بعتبروا انه عم يجربوا يخبوا الاكسده تبع الفيتامين سي تبعهم. في كتير عالم بيسامحوا درانك اليفنت على هيدي المشكله لانه البرودكتس تبعهم بيجوا بمضخه، يعني محميين من الاضاءه، محميين من الهواء. بس انا اخذت الميني سايز اللي هو الصغير وما كان محمي، وصلني وكان لونه اورنج يعني كان مأكسد. فانا بعتبر انه هيدي بتعني انه البرودكت ما كان فريش بس وصلني. بس بما انه لوريال عملت دعوه على درانك اليفنت بالنسبه لهيدا السيروم، في كتير عالم اعتبروا انه لازم يكون بنفس القوه مثل سكينسوتيكلز، بنفس الفعاليه تبعوله، فانتقلوا عليه، وخاصه انه هو بنص السعر. ومثل سكينسوتيكلز هيدا فيه 15% فيتامين سي، يعني حتلاقوا نفس النتائج من الفيتامين سي تبعهم. انا وعم بعمل بحوثات لهيدا الفيديو كتير تعذبت لحتى لقيت لكم 20% فيتامين سي يكون اسكوربيك اسيد. هلا في كتير بالسوق 20% ما بيكونوا اسكوربيك اسيد، لانه بهالنسبه معروف انه ولا سيروم حيضاين اكثر من 3 اشهر. لازم تعرفوا انه ماكسيموم 3 اشهر حيضاين نقط صنعه. بس اذا انتم عندكم تصبغات وما قادرين تخلصوا منها بولا طريقه، ما لكم الا ال 20% الاسكوربيك اسيد. ولحسن الحظ سألتكم انتم متابعيني اذا بتعرفوا عن اي منتجات فيتامين سي، والحمد لله شخص واحد جاوبني عن هيدا البراند وخبرني عنه. السيرم هو من سكين ديفا، وهو فيه 20% فيتامين سي اسكوربيك اسيد. وما حتتفاجئوا كمان انه هيدا السيروم فيه فيتامين سي، فيتامين اي، وفيروليك اسيد، هودا ثلاثه مع بعض ماجيك. وكمان فيه هيالورونيك اسيد بيرطب البشره، كما فيه فيتامين بي بيروق البشره. في شيء ضحكني شوي بهيدا السيروم انه مكوناته تقريبا نفس الشيء مثل سيروم تاني من تايمليس يلي هو موجود بس بامريكا. فالحمد لله الوحي هون مش مشكله لانه عايزينه دور عربيه وبيعمل نتيجه بدنا اياها. تعالوا نحكي هلا عن الماركه اللي كلكم بتحبوها The Ordinary، وخبركم عن كل منتجات الاسكوربيك اسيد تبعهم. اول شيء عندنا الاسكوربيك اسيد 8% بلس الفا اربيتان 2%. والالفا اربيتان هو مكون بفتح الوجه، فهودي المكونين مع بعض بيساعدوا البشره انه تتفتح ونتخلص شوي شوي من التصبغات. بس بهالفعاليه ب 8% ما حتلاقوا هالفرق الكبير غير انه تستعملوا 20%. هيدا السيروم بناسب المبتدئين بالفيتامين سي او اللي تحت ال 25 واللي حابين بس يفوتوا الفيتامين سي على الروتين تبعهم، هيدا الشيء بيناسبكم. بيرجع عندنا الفيتامين سي سسبنشن 23% بلس هيالورونيك اسيد، وهيدا بيعتبر مثل كريم وفي مثل باودر فيتامين سي اسكوربيك اسيد، وهيدا بيساعده انه ما يتاكسد. هيدا بنستعمله بعد السيرومز تبعنا وقبل اي مرطب بيكون اتقل منه. بس في عالم ما بحبوه لانه بتحسوا كانه شوي بركل، كانه منه ناعم على البشره. مشان هيك عنا برودكت تاني من The Ordinary هو الفيتامين سي سسبنشن 30% ان سيليكون. والسيليكون بيساعد انه المستحضر يصير ناعم على البشره، ما بقى يصير خشن. بس ما تتفاجئوا انه في 30% فيتامين سي بهذا البرودكت، هذا لانه مستعملين السيليكون. والسيليكون شو بيعمل؟ بيمنع المكونات يفوتوا على البشره كليا، فهن اول فيتامين سي لحتى يفوت اقل على البشره، يعني بتلاقوه بيفوت 20% تقريبا. بس لازم تعرفوا انه في كتير عالم يبعدوا عن السيليكونز لانه بيعتبروا انه بيسكروا المسام وبيأدوا للحبوب، خاصه اذا عندكم بشره دهنيه. فاذا فيكم تتحملوا الفيتامين سي سسبنشن من دون السيليكونز احسن لكم. يلي بيوصلنا للاسكوربيك اسيد باودر من The Ordinary. هيدا بيجي بس باودر جواته، ما فيه سيروم ما فيه شيء، بس باودر. الحلو فيه هيدا انه هو 100% اسكوربيك اسيد، وانتم فيكم تتحكموا قد ايه بدكم تحطوا على وشكم اسكوربيك اسيد. يعني فيكم تشوفوا انتم بشرتكم كيف هي عم تتحمل الفيتامين سي او ما عم تتحمله، اذا عم تلاقوا نتيجه او ما عم تلاقوا نتيجه، وفيكم تزيدوا قد ما بدكم وتخففوا قد ما بدكم. ومع استعمال الباودر ما بقى عندنا مشكله الاكسده، يعني نحن حنخلط هذا البرودكت مع اي سيروم ثاني عندنا اياه بالبيت، حيعطينا اسكوربيك اسيد على وجهنا يكون فريش فعال 100%. طريقه الاستعمال: بتحطوا على ايدكم من 5 ل 10 نقط سيروم، من بعدها بتلحقوها بربع او نص ملعقه اسكوربيك اسيد باودر،
بترجعوا بتحطوهم مع بعض بإيدكم لحتى يدوب الباودر بالسيروم. بتحطوه على وشكم بتلاقوا كل المنافع اللي بدكم اياها حسب قد ايه كترتوا فيتامين سي. اكيد ما بنصحكم تخلطوا الباودر مع قنينة سيروم وتخلوه عندكم لانه حيتاكسد بسرعه، فدائما اخلطوه فريش بلحظتها وبتلاقوا احسن نتيجه. وما زلنا عم نحكي عن الباودرز، تعالوا نحكي عن هذه الترند الجديده يلي هي سيرومز مع باودرز، مثل هيدا من نمبر 7 اللي هو يوثفل فيتامين سي فريش راديانس اسنس. وشو الفكره تبعول هيدا؟ الفكره هي انه بيجي الاسكوربيك اسيد باودر لحاله وبيجي السيروم لحاله، وانتم بس بدكم تستعملوا هذا البرودكت تحطوهم مع بعض بلحظتها وبضل معكم 7 ايام. اذا انتم مستصعبين تعرفوا قد ايه عم تحطوا فيتامين سي مع السيروم تبعكم وما عم تعرفوا شو نسبه الفيتامين سي اللي عم تحطوها، هيدا الشيء بهين عليكم. مثلا هيدا في 5%، هيدا منيح للمبتدئين اللي عم يبلشوا يستعملوا الفيتامين سي. اذا بدكم تشتروا هيدا بليز ما تشتروه بسعره الكامل، انطروا بس يعملوا سيل، انطروا بس يعملوا باي 1 جيت 1 باي 2 جيت 1، دائما في عليه عروضات، فما تشتروه بسعره الكامل بليز. عدا انه هيدا فيه جليسرين وهيالورونيك اسيد، يلي بيميز هيدا السيروم انه فيه PHA يلي هو مؤشر خفيف للبشره وكمان بيساعد البشره تضلها مرطبه. نكست عنا نفس الفكره من كلينيك يلي هي السيروم مع باودر، وهيدا اسمه فريش بريس ديلي بوستر with pure vitamin C 10%. فاذا الفرق هون انه في 10% فيتامين سي. اذا عم تدوروا عليه حيكون شكله يا هيك يا هيك، هيدا بس كفر بنحط له بصير نفس الشيء. هيدا هو شكله، عنا السيروم من تحت والباودر من فوق، في عنا ألمنيوم من فوق، أهم شيء نخليه مسكر ونفتح الألمنيوم من فوق. من بعدها بنكبس على الكبسة مرتين لحتى ينزل كل شيء باودر مع السيروم. نرجع بعدين بنخده للبرودكت ل 15 ثانية لحتى ينخلط كل شيء ويختفي الباودر يفوت مع السيروم. من بعدها فينا نستعمله على وجهنا عادي. كلينيك بنصحوكم تستعملوه مرتين باليوم، الصبح وعشية، على 7 أيام لحتى تستعملوه تخلصوا قبل ما يتأكسد. بس إذا ضل معكم 10 أيام ما بعتقد إنه حيتأكسد ب10 أيام. نسبة الفيتامين سي بهذا البرودكت بتناسب كل اللي عمرهم فوق ال 25 سنة لحتى يلاقوا نتائج بالنسبة للتفتيح، بالنسبة للوقاية من العمر المكبر. أنا بلاقي إنه عنده نتائج كتير منيحة، بما إنه كمان عنده مكونات كتير فعالة. أكتر شيء بيعجبني فيه لهذا البرودكت، أكتر شيء بحسه بيميزه هو المكونات اللي قدروا يحطوها جوات هيدا السيروم. بهذه الحالة ما بتحسوا حالكم عم تدفعوا حق الاسكوربيك اسيد اللي المفروض يكون رخيص، عم تدفعوا حق المكونات المفيدة بهذا البرودكت. وراح اخبركم على السريع عن كم مكون موجود بهذا البرودكت، منهم السكوالين، وهو مكون موجود بالبشرة تبعنا، ما عم نحط شيء غريب على البشرة تبعنا، هو بيساعد البشرة انه تضلها مرتبة، وبيساعد البشرة كمان انه تحمي حالها من العمر المكبر، وكتير مفيد اللي عندهم مشاكل بالحبوب. كما انه في انواع مختلفة من البيبتايدز يلي بتخفف التجاعيد وبتحمي البشرة من العمر المكبر، وكمان في انتي اوكسيدنتس مختلفة، وفي كافيين يلي هو بيصحصح البشرة وبخلي الدم يتحرك بالبشرة، وكمان في ساليسيليك اسيد يلي بيقشر البشرة. يعني فوائد مكونات بتعقد. هيدا البرودكت بنصحكم تشتروه اونلاين او بس تكونوا مسافرين اي محل بالدول الاوروبية، لانه الحمد لله بالدول العربية اسعارنا دائما بتكون خيالية. راح اترككم بالدسكريبشن بوكس تحت لينكس لكل البرودكتس اللي حكيت عنها اليوم وين فيكم تشتروها. وبعد شيء هيدا ما بعتبره لا سيروم ولا كريم، بعتبره ايمولجن، يعني بين السيروم والكريم، بتحسوه كأنه سيروم شوي سميك. نفس الشيء في يقولوا عن الفيتامين سي من كيلز، عنده نفس التكشر تقريبا، سميك شوي بس مش كريم يعني. يلي بيميز الفيتامين سي من كيلز انه في نوعين فيتامين سي، البيور فيتامين سي اسكوربيك اسيد ب 10.5% و2% ديريفاتيف فيتامين سي، هو اسمه اسكوربل جلوكوسايد، وهو بيعتبر من اهم المشتقات الفيتامين سي. وبعتبر انه هذا الشيء ذكي انه عملوه، انه مزجوا نوعين فيتامين سي تقدروا يعلوا البرسنتج بس بنفس الوقت يضلوا مستقر. كمان فيه مكون اسمه اندونوزين يلي هو مكون موجود ببشرتنا، وبس نحطه على بشرتنا بيساعد البشرة انه تصلح نفسها. بس مشكلته لصاحبنا كيلز انه في 4 انواع برفيومز بهالتركيبة تيخلوا ريحته تطلع مثل ليمون، يلي ما كان في تزوم، ما بعرف ليه اضطروا يحطوا 4. بس يلي بيرحموا انه هن باخر المكونات، يعني النسبة تبع البرفيومز قليل كتير، ففينا نسامحهم. اخر برودكت احكي عنه اليوم هو ماسك من ليكسير سكين. هيدا غير الكل، فيكم تحطوه بس لكم دقيقة وبتشيلوه وبتكملوا حياتكم. هيدا فيه 10% فيتامين سي، وشركة ليكسير بتعتبر انه الفيتامين سي اذا حطيناه كماسك فينا ناخد كل الفعالية تبعوله ونقدر نلاقي كل النتيجة اللي بدنا اياها من دون ما نخليه على وجهنا كل النهار. انا عندي فيديو كامل عن استعمال هيدا الماسك على الاي جي تي في، حطيت لكم اللينك تحت بالديسكربشن. واكيد هودي افضل منتجات
انا لقيتهم. فاذا انتم عندكم اي منتج حابينه وبتعرفوا انه فعال بليز حطوه بالكومنتس تحت لحتى نشارك مع بعض، نتعلم كلنا مع بعض. وهيدا كان كل شيء عندي لليوم. Thank you so much for watching. بليز كبسوا على اللايك بutton اذا حبيتوا هذا الفيديو، وسوري انه كان طويل. باي باي.